مساء النور ومساء الحب ومساء الفل لاحلى متتبعاتي واحلى الناس واحلى كاع واش عندي. نتوما الدنيا تاعي والقلب تاعي والحب تاعي، وكاع نبغيكم نموت عليكم البنات. المهم اش راكم البنات؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا غاية وصحاب رمضانكم وصحاب فطوركم وصحاب سحوركم، وان شاء الله يا ربي كامل يكون لاقاكم هاد la vidéo هذا يكون لاقاكم كامل بصحة جيدة وانتم بخير. هذاك ما رانا طالبين وهذاك ما رانا متمنيين البنات. المهم la vidéo هذا البنات على بالي طولت عليكم واحد 4 jours ولا ما حطيت لكمش مور la vidéo تاعي تاع الحريره اللي كنت حطيتها لكم مع ماما، parce que ديك la vidéo اللي كانوا طلبوا عليها بزاف وكان كتاب لي هاد الخطرة عاد باش نحطها لكم. لذلك هاد la vidéo هذا ماما كان قبل، كنت صورته قبل la vidéo اللي حطيته المرة اللي فاتت، بصح البنات ما كتابليش، ونتاسف نتاسف نتاسف على التاخير، parce que مول المحل كان يستنى مني، كان يقارع مني نحط له la vidéo تاعه، mais والله غير سمحوا لي، اسفه اسفه برك الظروف هذا ما كان. المهم المحل كما راكم تشوفوا معايا هو راه يعبر عن نفسه، هو راه يعبر عن نفسه، يعني باش نزيد نشكره باش نزيد نهضر، يعني نظن ما كان له نشكره، ما كان له نزيد نهضر، parce que المحل وحده راه يعبر عن نفسه، المنتجات اللي في الحانوت راهم وحدهم يعبروا عن نفسهم. يعني كما راكم تشوفوا المحل راه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعني تبارك الرحمن، واش نقولوا، يعني كلش تلقاوه، يعني من حيث الاواني تاع البلاستيك، يعني الاواني كما شفتوا فيه بزاف متعدد حوايج، تلقاو فيه منظمات، تلقاو فيه بزاف صوالح، اي حاجة يعني تحقوها قادرين تلقاوها تماك. هذا ما كان البنات. Bon المحل هذا وين جاي البنات؟ جاي المحل في تونان كما تعرفوا، و لصقة تونان، بلدية تاع تونان بالضبط في ولاية تلمسان. هذا ما كان باش نكونوا متفاهمين. المهم اسم صاحب المحل معروف باسم ديدا، يعني راه جاي في هذاك الدرب الوسطاني اللي كنت صورت لكم فيه المحل تاع الطيور، جنة الاطفال، انا نقول لهم صغير جدا تاع جنة الاطفال. المهم جاي في هذاك الدرب تاعه، جاي هو في الاول جنة الاطفال، وتمشاو تمشاو يعني تلقاوه تماك، راه باين المحل. محل راه عاد كي نفتح جديد، يعني ماشي قديم. عنده حوايج شابين شابين بزاف، انا عجبوني، يعني من كل نوع من كل حاجة، الله يبارك ما شاء الله، ربي يزيده وربي يقوي رزقه ان شاء الله. وهذا ما كان la vidéo تاعنا، رانا وصلنا لنهاية la vidéo، راني كملت معكم la vidéo. شي باقي لكم نزيدو، باقي لكمش بزاف، باقي لكم واحد 3 دقائق، كملوها مع la vidéo، شوفوا المنتجات كاع واش كاينين، شوفوا كاع حوايج واش كاينين، ونتمنى دعم قناتي باشتراك القناة و commentaire و j'aime حبيباتي، واسفه على التاخير مرة اخرى. واللي زارت قناتي لاول مرة نتمنى دير اشتراك القناة و commentaire شباب كيف ها هي و j'aime اكيد البنات، j'aime اكيد، عاونوني ب les j'aime اكثر من les commentaires يا البنات، les j'aime ما بردكم ما غادي يدي منكم والو، غير les j'aime عاونوني برك ب les j'aime بزاف، كثروا les j'aime و partage الفيديو. هذا ما كان. المهم مانيش نطلب منكم مستحيل نظن، هذا ما كان. المهم انا كثرت في هذه ما كان، سمعوا لي رمضان والله رمضان راه غالبني على بالكم، والله غير غالبني والله. المهم نخليكم على خير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ومع السلامة، نتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله.